السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناتي، قناة ازار. كنتمنى ان شاء الله تكونوا بالف خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم جيت نقدم لكم واحد الفيديو اللي هو مفيد 100%. غادي نقدم لكم واحد شنقول لكم، واحد الخلطة سحرية بالنسبة لي انا، سحرية يعني شفتها عند واحد اليوتيوبرز يعني غربي، وبغيت بغيت نوصلها لكم. يقدر البعض يكون عارفه ويقدر البعض اللي ما يكونش عارفه. انا بالنسبه لي الثلاجه ديالي كنت كنمسحها دائما اما بالماء جافيل ولا الماء والخل. هذه هي الوصفه اللي كنت كندير، ولكن واحد المكون اللي بالنسبه لي انا السحري شفته واعر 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 هو سينيال. كديروا الماء والخل والماء والخل وسينيال، كتخلطوه وكيرجع لكم الثلاجه كتشعل كيحيد لكم ديك الروائح الكريهه اللي كتكون في الثلاجه. طبعا انا اكسبري خليت الثلاجه يعني مرونه منها. غادي نبين لكم هنايا، كنبين لكم الطبيعات اللي فيها، وخليتها توسخات باش نبين لكم كيفاش داك البرودوي يعني بلا حتى شي حاجه، بلا حكان، بلا الثلاجه راه على فكره البنات الثلاجه راه مشعوله، يعني ما حيدتش لها البريز باش كيحيد لها البريز باش هذا، لا انا خليتها مشعوله. ما تخافوا من حتى شي حاجه صافي. ودرت ديك الخلطه طبعا ودرتها ممكن تخليوها شويه، ممكن ديك الساعه يعني ليفي كيبان واعر البنات. مادام كنقول لكم شي حاجه واعره ومحمسه على الدرجه كونوا اكيدين ان هي واعره. المهم قلت لكم، ومنها غادي نوريكم التنظيم كيفاش انا كنظم ثلاجتي دابا. يعني حاليا باقا هذيك الساعه يعني على الاخر ديال السيمانه مقديه حتى شي حاجه. دابا في هاد الوقيته كنمسحها باش كنبريباريها زعما شنو خاص، نشوف شنو خاص وشنو ناقص واللي باقي، فهمتوا؟ يعني هذا هو علاش دائما فيما كنبغي نمشي نتقدى، انا كنتقدى مره في السيمانه، لان بحكم عندي وليداتي صغار راكم عارفين يعني صعيب عليا باش نبقى يعني نتقدى يوميا او لا يومين ولا هذا. صافي كنديرها في الثلاجه، الخضره كتبقى صراحه طريه، وكاين اللي منها اللي كتخسر طبعا. هادشي اللي كاين. المهم يعني غتبقاو معايا ان شاء الله تشوفوا بعد الثلاجه كيفاش كانت وكيفاش غادي تولي، وكنتمنى تبقاو حتى لاخر الفيديو باش تشوفوا، باش ما تفوتكم حتى شي حاجه وتحضروا التنظيم ديالها وكل شيء. يلا البنات، فرصه ممتعه، تهلاو ليا في راسكم. نتلاقاو في مقطع يعني جديد. اول حاجه غادي نشدو غنخويو الثلاجه كامله وغندوزو باش نصوبو داك الخليط السحري اللي كنحتاجو فيه الخل والسينيال مع شويه الماء. كما كتشوفوا الخل انا استعملت هذا ديال الحامض، ممكن تستعملوا الخل العادي احسن، انا ما كانش عندي، كان عندي هذا ديال الحامض. والسينيال اي نوعيه كان، انا جبت هذا خصيص يعني خليته خاص يعني للتنظيف، اصلا كيكون رخيص وكيكون حتى هو فعال. صافي كناخذ واحد الكاس تقريبا ديال الماء، وكناخذوا سينيال كميه يعني كميه اللي كاينه تلفت واحد المعلقه تقريبا كبيره، المهم نتوما عينكم ميزانكم وصافي. والخل حتى هو تقريبا واحد نص كاس ديال الخل. كنخلطو مزيان، وكجبت هاد القرعه اللي كانت عندي اصلا، يعني كانت عندي عامره هذا يعني مسحوق اخر، وخويتها وغسلتها ودرت فيها هاد الخلطه هذه كما كتشوفوا.
كنخلطو مزيان واخا يبقاو هادوك الطريفات ماشي مشكل. من بعد ما ندخلهم القرعه غنخلطو بيدينا مزيان صافي ما كيبقاش كينسجموا داك يعني العناصر. صافي من بعد ما خويناها كامله الثلاجه يعني ما تخليو فيها حتى شي حاجه، كلشي الخضره باش تعرفوا حتى نتوما شو الثلاجه شحال كانت هذا بوطاجي شحال مرون بداكشي ما نقولش لكم. صافي كنشدو المسحوق ديالنا وكنرشوه على الدنيا كامله. شوفوا كما كتشوفوا كنوريكم الثلاجه كي دايره يعني مسخه ماشي زعما نقيه ولا هذا. صافي كنرشوها مزيان بداك المسحوق، ممكن ترشوها وتمشيو يعني تخليوها واحد المده مثلا بما درتو شي قضيتو شي غرض نيت عرفتي كتزيد تخرج. وكما كتشوفوا هنايا شوفوا كانت الميكه يعني متقوبه ليا ديال اللحم وقطرات ليا تما الدم ديال داك اللحم. المهم داك الماء اللي كيكون مخلط بالدم ومع ذلك اكسبري خليتها لكم باش تشوفوا صراحه راه واعره بزاف. يعني كدوزو على غير مره الاولى الثانيه صافي ما كاين لا حكا كتاخذوا واخا غير بونجا ما تكونش زعما حتى حلفه ولا هذا، ممكن تاخذوا غير بونجا عاديه وكتبقاو تحكوا بها غير شويه. هذا كان عندي عميق انايا يعني داك يعني ما داك الدم كيكون شويه ثقيل. صافي كما كتشوفوا كنرشوا كلشي صافي. وكنبداو نمسحو بشي طرشون عندكم، اي طرشون كان عندكم يعني اي زيف يكون يعني اللي خاص بالكوزينه طبعا. صافي كتمسحوا به كما كتشوفوا. شفتوا كيفاش راه ما درت لا حلفه لا والو، غير كنمسح يعني داك اش غنقول لكم انا صراحه بهرتني وكتخلي واحد لابغيونس واحد الريحه فن في الثلاجه كتحيد جميع داك يعني الميكروبات وداكشي اللي كاين في الثلاجه وديك الروائح اللي كتكون طبعا ديال الماكله راكم عارفين ديال الخضر. شفتوا البنات على نقاوه خرجات، راه قلت لكم والله القسم ما درت لا حلفه لا والو نهائيا، رشيت ومسحت بالطرشون صافي ما درت حتى شي افور زعما ولا شي حاجه. دائما حنا كنقلبوا على الحاجه اللي كتكون سهله يعني مختصره وما يكونش فيها الوقت بزاف وفي نفس الوقت تخرج نتيجه اللي هي زوينه صراحه. جربوها البنات وردوا عليا الخبر. هنايا تاع الفاني فريغو ديالي تا هو مسحتو ويعني من هاد الخلطه كتعقم وكدير كلشي واستفدت في النكات ديال اللحم وديك التخربيق اللي خاص اللي في الفريغو طبعا راه كتخرج نتيجه هائله البنات بزاف. صافي وهنا لتحت كما شفتوا الشبيكات ديالي درت فيهم داكشي اللي عندي واللي ناقص عرفتو زعما اش ناقص باش نتقداه. هنا غير زعما كانت اللغد لي عاد غنتقدى. صافي كنشوف شنو خاصني وصافي كنستو في هاد الشبيكات اللي كانت خديت من بيم الثمن ديالو 5 دراهم. والله الا فنين البنات فنين كتقولوا فلان كتحقروهم ولكن صراحه زعما كياخذوا كيتهز واحد كميه يعني مزيانه. وكنستعمل تحت البواطات داكشي ديال الخضره. من بعد الا بغيتو يعني نشارك معكم كيفاش كننظم الخضره ديالي وداكشي فاش كنجيبها وكيفاش كنحافظ على مده طويله يعني نقدر نشاركها معكم يعني قتلتكم قتلتكم يعني سمحوا لي. المهم البنات وصلنا نهايه الفيديو، كنتمنى ان شاء الله الفيديو يكون عجبكم واستفدتوا منه شي حاجه وخرجتوا بواحد الافاده ونكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. ما تنساوش تخليوا لي لي لايك ولا كومونتير ولا اللي جديد في القناه يدير ابوني باش يبقى دائما ويضغط على الجرس باش يبقى دائما يوصلوا اي جديد عندي.
تهلاو ليا فراسكم بزاف بزاف، وحقا ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو باش تعم الفائده ونستافدوا كاملين. واي ناس كيستعملوا شي خلطات سحريه للثلاجات ديالهم او اي بلاصه اكتبوا لنا في لي كومونتير باش نستافدوا منهم كاملين، وباش نبارطاجيو يعني المعلومات اللي زوينه واللي تفيدنا في حياتنا اليوميه. تهلاو ليا فراسكم بزاف بزاف، كنحماق عليكم، نتلاقاو ان شاء الله فيديو جاي.